خمس اقسام 3 ساعة على الرجل. كنبغي نمشي هكا يعني على الرجل. كنوصل دوار يافا كنلقى يعني يعني هكا كنقول كارثه، جبرت واحد مضروب وانا بقى بالي معاه، يعني بقيت نقول لا حول ولا قوة الا بالله، مضروب، انا غادي للخدمة ديالو، هو كله دمايات والناس مجوقه عليه. شفت الامن جا وداك الشيء. بعد ما هبطت انا لديك المسافه، الباب فتح، بان لي الصطافيطه طلعوا، البوليس طلع. بقى بالي معاه، بقيت كنعاودها للدراري في الطوبيس، كنقول لهم اصاحبي مسكين واحد السيد ما عرفتش شنو وقع له هذا الصباح كذا. يعني حتى كنجبر راسي حتى انا في نص الحادثه. مشيت انا الدراري صحابي، كل واحد فينا خدا البلاصة ديالو، شي مشى يفطر، شي مشى ياخذ شي حويجه من الحانوت، شي مشى لبلاصه ال pointage. انا يعني سولت واحد مول القهوه، قلت صاب لي قهوه، واش عندك الكارو؟ قال لي ما عندي، سير الطبلة فين تجيب الكارو. انا بغيت غادي واحد قاطع واحد المسافة ديال واحد 50 متر هكا باش نقطعها. هاد السيد هذا يجبر الدراري كيفطروا حدا المحلابه في الطريق كيفطروا، قال لي اجي تفطر معنا. قلت له اخويا راني فاطر، خصني غير شي كارو نمشي ناخذ. هو قال لي راه نجيب لك كارو، راه واش خصني كارو اخا؟ قلت له واش كتبيع؟ قال لي اه. شفت فيها انا سميتو، قال لي راه الفلوس. قلت له شفت فيه ما عنده لا gilet ديال شي حاجة كتبين راه كيبيع كارو. قلت له اخويا انت الله يرضى عليك، انا راه عندي الخدمة ديالي، خصني نمشي نجيب كارو. تميت غادي باش ندوزو، ضربني من الخلف ديالي. شي شويه. قلت له ولدي اش بيني وبينك؟ راه انت دري زويون مازال صار داك الشيء، اش بيني وبينك؟ علاش كتضربني؟ حشومه عليك. لا والو، لا لا لا، ماشي مطبعتي، لا انا ماشي مطبع، ماشي بالادب ديالنا، حشومه علينا. انا ما نديرش معاه ما يعني كون كنت سميتو نتصرف معاه بلا راه يعني كون راني بينت انني دافعت على راسي. انا ما بقيت حابس. واش توقعتي فيه انت في الاول غيضربك ولا ما توقعتيش، ما نويتيش؟ لا ما توقع، لان من الطبيعة دي ما عمر شي واحد تعدى علي باش نقول راه يضربني. ما نويتهاش. يعني بحال دابا السيد كنهضر معاه، قلت يعني نهضر معاه بواحد الليونه، يعني ربما يقتنع عليه. قلت له راه ولد انت زويون وكذا، شوف خذ الفطور ديالك سميتو وريح نفسك، ما انت ما كتبيع على كارو، خليني نمشي ناخذ الكارو. بقى كيشوف لي في جيبي داكشي بحال اللي باغي. انا حسيت به في التالي بحال يعني صافي تبين لي ان السيد راه باغي يدير لي شي حاجه. انا ما عندي ما يدير، عندي تليفون في 60 درهم في جيبي. واش قال لك عطيني شي حاجة في الاول؟ قال لي، هو كيقول لي اراني الفلوس اللي قلت لي نجيب لك الكارو. بقى لاصق على الفلوس الكارو. في التالي قال لي نبدل معاك اللغه، انت نبدل معاك لغة واحدة اخرى. ديك اللغة واحدة اخرى اش كنشوف مول المحلبه كيمدلو شي ميكا فيها الفطور ديالو هكا، ما عرفت. بان لي هو يد كتمد هكا باش ياخذ داك الفطور. شي شوية كيبان لي يدو غادي سميتو، قلت انا غيجبد الصرف ولا شي حاجه. كتبان المسطره هابطة عليا، هابط عليا بمسطره. منين شفت انا المسطره صافي تفافيت. انا قلت يعني انا بقيت كنشوف غير صحتي فيها غتوصل، كنقول يعني راه تقطع لي يدي، شق لي راسي. فاش طاكيتها بيدي، يدي تقصحات صراحه، يدي تكلمت في ديك بحال اللي الضربة الاولى اللي مازال يدي. واش ضربك بالموس الحافي ولا لا انا ما ولا بالمضاره، كون قطع لي يدي بالمضاره، كون قطع لي يدي. يعني انا باين راه ضربني بالظهر ديال الجنويه بالقاصح ديالها، يعني كان ضربني بالمضار. انا كنت كنتوقع انه ضربني بالمضار، كنت كنشوف هذيك فاش يعني ما عمرني تصارعت معاه بهذه الطريقة شي هكا، ما عشتهاش. فاش شفتو هبط عليا بجنويه قلت راه ديرها تقطعات. واخا عياد. واش عمر وقع لك مثل هذه الحالة؟ لا. لان عامل النظافة كنعرفوا كيقدم واحد المجهود جبار، كيفيق بكري، كيدير. واش عمر وقع لك بحال هكا ولا اول مرة؟ ابدا، في النظافة ابدا ابدا لا.